السلام عليكم حبيباتي، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناه الهام، مرحبا بكم في فيديو جديد معايا. اليوم كيف ما كتشوفوا غادي نحضروا مجموعين بسيطلات بالدجاج واللوز على هذا الشكل، يعني كيجيو حلوين اي مالحين. وغادي نوريكم هذوك الوريقات اللي كنت وريتكم تقديت وقلت لكم حتى نبغي نصايب بهم شي حاجه ونوريهم لكم. هما هادو فوالا. مهم الا كنتو باغيين تعرفوا الطريقه ديال البسطيله خليكم مع لا فيديو حتى الاخير وفرجه ممتعه. البنات البسطيله غادي نحتاجو البصله مشنفه بحال هكا. هنا عندي قزبر ومعدنوس نقطعهم هكا. هنا عندي جوج ديال الفخاد ديال الدجاج. نتوما كتستعملوا الكميه على حسب الافراد ديال العائله كيف ما كنقول لكم دائما. انا غير على حسابي انا، حيت الاولاد ما كيبغيوش البسطيله صالي سكري دونك. وهنا عندي العطريه، شويه الملحه، البزار، سكينجبير، شويه الخرقوم. هنا عندي شويه البزار حبوب، القزبر ماشي البزار سمحوا. وهنا عندي شويه ثومه خضراء، تقدروا تبدلوها بالثومه العاديه الطريه. وهنا عندي جوج العواد ديال القرفه وورقه سيدنا موسى. بسم الله. غادي ندير هاد العطريه كامله. شويه الزيت وغادي ندير هاد البصله، نخلي كلشي كيتقلى. نخلي حتى هاد البصله تقلى الدجاج شويه، ومن بعد راني غادي نرجع معكم البنات باش نوريكم الباقي ديال المراحل. انا غادي نجرب واحد الورقه كنت شفت واحد الاخت دارتها وغنجربها معاكم ونشوف واش غتصدق ولا لا، باش هي اللي غندير بها هاد البسطيله هادي. صدقات مزيان داكشي اللي بغينا، ما صدقاتش راه كاينه عندي الورقه ديال البسطيله. انا غير بغيت نجرب هذيك الطريقه شفتها جاتني مزيانه وطريقه عمليه وورقه موجوده بالدار وعارفه شنو دايره فيها. جاتني مزيانه، غادي نجربها توت فاصون، غادي نجربها معاكم. صدقات غتشوفوها، ما صدقاتش غتشوفوها، حيت انا اول مره غنجرب هذيك الطريقه. انا شفت واحد الاخت دارتها وتشهيت اليوم بسطيله باللوز وبالدجاج هكا حلوه، حيت دائما كندير المالح. واليوم قلت ندير بسطيله حلوه بالدجاج شحال ديما كليتها. غنزيد شويه ديال الماء باش تلصقش ليا العطريه صافي، ونسد على الدجاج والبصله ونخليه حتى تذوب البصله ويتقلى الدجاج. ومن بعد راني غنزيد كاس ديال الماء ونخليه حتى يطيب الدجاج مزيان، وغنعاودو نتشافوا البنات باش نوريكم الباقي ديال المراحل. بنات ليكم ملي غنبغي نستعمل هاد الورقه هادي اللي شريت من عند السوق، راه غادي ندير لكم فيديو باش نوريكم شنو غادي ندير بها. فوالا دونك الورقه هي هادي. انا موافقه كناخذ واحد الشكل اخر، مي اول مره غادي نستعمل هادي، ولكن سي لا ميم شوز. هنايا انا عندي المعدنوس قطعته، والفيتا هادي الفيتا الفرماج فيتا. دونك قطعت المعدنوس وخلطته مع، تاخذوا القياس اللي راه يقدكم، يعني على حسب الحشو اللي غادي ديروا. انا المهم خديت واحد 3 د القطع كبار وعجنتهم هكا مع المعدنوس بلا ما تزيدوا الملحه، لان الفيتا مالحه بزاف. زدت عليها غير شويه د البزار وصافي. وهنا عندي صفر ديال البيضه باش غندهنهم من الفوق. زدت عليه شويه د لاصوص صوجا غير باش تلقصها باش ما تبقاش قاصحه. فوالا على بركه الله. غادي نوريكم، يعني ساهل. يمكن لكم ديروا لي زيبيناغ الا ما بغيتوش ديروا المعدنوس. الفيتا ولي زيبيناغ راه كيتواتاو مزيان، كيمشيو مع بعضياتهم. دونك هادو راهم ديجا مقطعين وقيله مثلثات. ما عرفتش انايا كيفاش اش داير نوصم هاد الساشيات هادو ومكتوبه فيهم لا تركب. جو سي با بوركوا. فوالا دونك هما
واقيلا من الشكل ديالهم مدور ماشي متلتين. اللي موالفه كناخذ انايا كيكونوا متلتين صراحه، ماشي هذا الشكل اللي موالفه كناخذ. نحاول معاهم غير بشويه باش ما يتقطعوش ليا. دابا هذه لاصقين باش نفرق الورقه. بنات سمحوا لي كنتقطع ليا التليفون، كيسحب لي باقي كيسجل ولكن وقف. عمر لي عندي فيه بزاف، عطاني ميموار انسوفيزون، دونك راه حيدت منه الفيديوهات وعاد رجعت معاكم. صراحه البنات هذه ما نصحكمش انكم تاخذوها. انا حيت قلت لكم كنت كناخذ واحد لا مارك وحده اخرى، دونك هذه بالضبط ما عرفتش واش كيبان لكم، لانها ماشي عمليه، سي با براتيكون دي تو، ملصقين فيها الوراق. دونك حاولت معاهم شويه بشويه باش فرقتهم هما على هذا الشكل. راه كاينين فيهم اشكال البنات اللي كتمشيو عند التوك راه كتشوفوهم هادو، كاينين فيهم بزاف، كاينين مربعين، كاينين بحال هادي مازال باقيين ملاصقين جوج، ولكن فريمون ديفيسيل باش يتفرقوا كتقطع. فوالا انا حاولت معاها من قبيله، كنحاول انني نفرقهم بلا ما نقطعهم، ولكن هاد لا مارك هادي صراحه ما ننصحكمش البنات. انا قلت لكم اول مره غنستعمل هاد لا مارك، كاينين فيهم دي مارك بزاف، راه ماشي راه البنات اللي كيمشيو حتى لا مشيت وجبت شي ماركه راه غنعاود ندير لكم بها فيديو. المهم انا غنوريكم غير الطريقه، ومن بعد راه نتوما يا راكم غادي تعرفوا غتجيبوا شكل اخر. وفوالا كتعمروهم بلي زيبينار والفيطا، هادوك اللي كتعمروهم بالمعدنوس والفيطا ولا حتى لي زيبينار ماشي مشكل. دونك كناخذ شويه انا من هاد الفرماج هذا اللي معاه المعدنوس، و غندير بهم دي سيجار. ما عرفتش واش كيبان لكم، واقيلا الكاميرا بعيده عليكم. غنحاول انني ندير بهم دي سيجار، واخا هي ما كتساعدش في الخدمه لانها كتهرس، كنطوي ونقدر هكا نقطع باش ما نوصلش حتى للاخر. هذوك اللي موالفه كناخذ فريمون عمليين، كديروهم دي سيجار بحال هكا ودهنوهم بالبيض ودخلوهم الفران، راه كيجيو كروستيون. دونك انا غنحاول مع هادو اللي بقاو ليا. انا كيما قلت لكم راه اول مره كنجرب هاد لا مارك هادي، دونك ما صدقاتش. ديجا مجربه وحده اخرى متلتين مربعين، ودونك نتوما كتخدموهم متلتين، يعني هادو متلتين ما عندكش كيفاش دير ليهم ابار ديرهم بحال لي سيجار بحال هكا. دونك انا غادي نحاول انني نمشي معاهم بحال هكا، ندهنهم بالبيض وندخلهم للفران بحال هكا البنات. ومن بعد نرجع معكم باش نكمل معكم البسطيله باش ما نطولش عليكم، يجيكم الفيديو طويل. شفتوا كلها تقطعات كلها. غنحاول انا هاد الورقه اللي بقات عندي نكمل بها داك الفرماج اللي عندي هنايا، ونعاودو نتلاقاو البنات ونكملوا البسطيله ديالنا. نوريكم الطريقه ديال الورقه باش ما نطولش عليكم لا فيديو. نتلاقاو من بعد البنات. فوالا البنات حيت منها ليدان، جاني فيها ليدان كثير. هذيك البصله اللي بقات نشفتها مزيان، وغادي نزيد عليها هنايا 2 بيضات. بسم الله. غادي نحرك يطيب البيض ونطفيه، ونعاودو نتلاقاو غادي نوريكم باقي المراحل. دونك انا الدجاج غادي نقيه ونحيد منه العظام ونحيد منه الجلده ديالو. فوالا ها هو البيض ديالي طاب مع هذيك البصله اللي بقات اللي طاب فيها الدجاج. فوالا البنات الدجاج ديالي ها هو نقيته، حيت ليه العظام قطعته هكا. البصله اللي درت معاها البيض ديالي هي ناشفه. هنا عندي اللوز غادي نطحن شويه ديال اللوز وشويه السكر لان ما عنديش سكر بلاصي. دونك وجدت هنايا القرفه، غادي نطحن اللوز ونرجع معكم البنات. وهنا هذه هي الورقه اللي قلت لكم غادي نصايب معكم. انا غادي نجربها كيف قلت لكم، صدقات
داكشي اللي بغينا. ما صدقاتش راه عندي الورقه باش نعتقل الموقف اليوم. انا اول مره غادي نجرب هاد الطريقه هذه اللي شفت واحد السيده دارتها وغادي نديرها معكم. هنا راه العجينه ما فيها والو، غير زلافه ديال الفورس، الدقيق الابيض وشويه ديال الملحه ومعجونه بالماء بارد، كتخليوها شويه قاصحه وكتدلكوها بحال غديروها مسمن. خليكم معايا، راه غادي نديرها انا قدامكم يعني باش تشوفوا. وهنا هاد الورقه اللي عمرت قدامكم بالفيتا والمعدنوس هي هذه، كتجي على هذا الشكل هذا. حاولت معاها، المهم راه كيجيو زوينين، واخا حتى الورقه ما كانتش فريمون خاتيك، ولكن معليش راه خرجت ليا. وهنايا هاد واحد جوج ورقات من داك لو بان ديال تاكوس اللي درت افونتيير، درتو البارح، وشاطوا ليا جوج ديال الخبز هكا. وقلت علاش لا، كانت باقا عندي صوص طوماط من البارح ديال البيتزا، ودونك غير دهنتهم بلا صوص طوماط وعمرتهم هكا بشي حاجه كانت عندي. انا غادي نمشي نطحن اللوز ونرجع معكم. غنكون وجدت كلشي المقادير ديال البسطيله، غتبقى ليا غير الورقه ونرجعوا باش نصايبوا الورقه البنات. خليكم معايا. رجعت معكم البنات. كيف ما قلت لكم انا غندير قدامكم الطريقه ديال الورقه البسطيله. صراحه البنات انا ما صدقاتش ليا، غندور لكم الكاميرا باش تشوفوا. انا بديت دابا طيبت واحد جوج هنايا، ها هي حيدتها، غادي نحلها قدامكم باش تشوفوا. دونك كيف ما شفت في لا فيديو، الاخت دارت الورق السولفوريزي هذا اللي ما كيلصقش، قطعته يعني القياس اللي بغيتو، دارت صحن وقطعته. دونك وكدير، انا غنعاود ندير قدامكم حتى باش تشوفوا، مي كنكثر ليها الزيت وكنكثر ليها الخيط زعما باش ما تلصقش، ولكن ماشي فريمون. شوفوا كنحيدها فريمون ديفيسيلمون، وما كيتفرقوش ثلاثه كيف ما قالت هي. راه كتخرج ماشي ما كتخرج، فوالا شفتوها، ولكن ضروري كتقطع. انا حيت ما بقاش ليا الوقت، و بيتيت ما خليتش العجينه مده ديال اللي خصها تبقى. هادو لصقوا جوج. انا صراحه جاني هذا بحال التريد، بحال المسمن اللي كندير به الرفيسه. انا الرفيسه هكا كنديرها، ها هو شفتوا. ما عرفتش صراحه، انا ما فوالا كتجيني الورقه يعني تصايبيها في الدار، تشريها جاهزه كتهني راسك. فوالا انا غادي نعاود ندير قدامكم دابا. شفتوا شحال ديال الزيت كندير وهكاك وما كيتفرقوش ليا فاصيل. دونك كندير ورقه من التحت وورقه من الفوق، نتمنى يكون كيبان لكم. وهي على الطريقه اللي ورات، يعني كتمشي بالمدلك دلاك هكا وكتبقاي تسرحي في ديك العجينه، ولكن ما كتخرجش فريمون قاده. انا ما صدقاتش ليا، ما عرفتش، ربما نتوما الا جربتوها تقدر تخليو العجينه. انا شفت فيديوهات وحدين اخرين، واحد السيده حتى هي صايباتها، مي قالت خصها تبقى العجينه ليها كامله في الثلاجه. العجينه قد ما بقات، معليش هادشي اللي كيخرج في الجناب ماشي مشكل، راه مع الورقه غادي نحيدوه. فوالا انا جربت عاود هذه، انا غنديرها قدامكم. هي داك وحده غتخرج العجينه من الجناب ماشي مشكل، كيف ما كتشوفوا ها هي، وكطيبها بالورقه ديالها. فوالا واخا كتخرج هذيك من الجناب حيت راه مقطعه بالمقص. انا غادي ندور لكم الكاميرا باش تشوفوا، نديرها في الدخله ندور لكم تشوفوا. شفتوا البنات ها هي كطيبها بالورق ديالها. هادو اللي جربت في الاول، ونقدر نديرهم يعني ماشي فريمون داكشي اللي بغيت، ولكن الا خليتو العجينه بوتيت حيت كتقطع وكتفرق فريمون ديفيسيل، ما كتفرقش سهله كيف ما وراتنا هي في الفيديو. فوالا دونك قالت لكم ما تخليوهاش بزاف، غير تبدا كتنفخ بحال هكا ونحيدوها. دونك غادي نحيدها انا صافي، هي قالت لي لا طارت بزاف، وتخلي هاد الجوانب خارجين باش يسهلوا عليك الا بغيتي تفرقي. غادي نحيد هاد الورقه هذه
فوالا شفتوا كتقطع. ما عرفتش واش نستعملها ولا نجبد الورقه اللي عندي. المهم انا غنكمل، باقي ليا شي 3 الكرات غنكملهم ونعاود نرجع معكم البنات. انا رجعت معكم، غادي نوريكم غير الطريقه ديال العماره. البنات الورقه كيف ما وريتكم ما خرجتش ليا، ولكن ما غاديش نرميها، واخا هكاك غادي نستعملها دابا. والمره الجايه يمكن واش من العجينه، يعني انا ما خليتهاش الوقت الكافي لانها كتلصق ليا كيف ما شفتوا، كتقطع ولا كتلصق. المهم انا قلت لكم كيف ما خرجت راه غادي نشاركها معكم. دونك انا غنديرهم بسيطلات صغار، غادي نوريكم غير الطريقه. كندهن بشويه الزيت وكناخذ شويه ديال الدجاج اللي قطعت. غادي نفرق بواحد الورقه اخرى، ندير عاوتاني الزيت وناخذ من هاد العماره هذه اللي درت ديال البصله اللي زدت عليها البيض. المهم غادي نحاول ناخذ شي طريف من هنايا باش نفرق به. نحاول نقطع هذه حيت كيف ما شفتوا ما كتفرقش ليا، واخا كثرت ليها الزيت. شفتوا ملي كنبغي نفرقها كتلصق. يمكن ما خليتش العجينه المده الكافيه اللي خصها تبقى. نحاول ناخذ واحد الطريف باش لانني ما كملتش العجينه كامله ودركني الوقت، قرب المغرب. نحاول انني غير نفرق ديال الورقه بحال هكا. كنعطيكم غير فكره وانتم يا تقدروا ديروا هاد الورقه الاخرى اللي كتباع جاهزه. فوالا. ودونك هنا غادي نحاول نجمعها. انا غادي ندير لها بحال هكا بحال هكا، ونحيد هذا الشيء اللي غليظ بالمقص. فوالا راه غادي تلصق. نقدر ندورها بحال هكا، هي مع الفران غادي تلصق. اولا هاد التكماش اللي تيبقى هكا كديروه من الفوق، كديروا بحال ايفونتاي غادي تجي زوينه. المهم انا حاولت انني غير نوريكم يعني بعجاله، ما بقاش ليا الوقت. غادي نعاود ندير وحده اخرى. هذه حتى هي راه بقاو ملاصقين ليا 3. شو واخا درت ليها الزيت كثير، كنت كنغطسها كاريمون في الزيت، كنغطسها وكندير ليها الدقيق. واخا هكاك المره الجايه غادي ندير العجينه بكري ونعاود نجربها. هي راه جات ورقه يعني. غادي نعاود ندير وحده اخرى. يمكن ليكم ديروا بلا ما تفرقوا، الا ما بغيتوش تفرقوا ما تفرقوش. كديروا الطبقه الاولى ديال الدجاج، كتعاودوا ديروا بيناتهم هكا اللوز، حيت الا درتوا الورقه الاخرى اللي كتباع جاهزه هذيك مع رقيقه بزاف تقدروا تفرقوا. اما هذه ماشي ضروري انكم تفرقوا. انا حيت الورقه ما ساعدتنيش، غادي نكمل هذوك الورقات اللي بقاو عندي. شفتوا كما قلت لكم راه تقدروا ديروا ليها هكا، تقطعوا غير هذا الشيء اللي كيكون غليظ من الفوق. وتخليوها بحال هكا. شفتوا هي ملي غطيب غادي يجي الشكل ديالها زوين. فوالا انا عطيتكم غير فكره. انا غنكمل، ما بقاتش ليا نيت العماره بزاف، بقاو لي شي 2 بسطيلات هنايا نكملهم ونعاود نوريكم الشكل النهائي اللي غنحصلوا عليه. فوالا البنات هذا هو الشكل النهائي ديال البسيطلات ديالنا. غادي ندير عليهم شويه القرفه والسكر من الفوق. دونك فوالا. مي بيني وبينكم ما كاين ما احسن من الورقه ديال البسطيله اللي كتشريها جاهزه.
الورقه ديال البسطيله هذه اللي جربت ما فيها باس. المهم جربتها، هما المذاق راه رائع، ولكن المنظر شويه ما عجبنيش. كنكون وصلت معكم لاخر الفيديو، وكنقول لكم الى فيديو قادم ان شاء الله. وما تنسوش الى عجبكم الفيديو تشتركوا في القناه ديالي وتخليو لي تعليق زوين اللي كيفرحني. والى فيديو قادم. السلام عليكم البنات.